أحقر ما بالدنيا تدري شنو؟ تضحكك يوم بس تبكيك 10، تغنيك يوم بس تفقرك 10. أقول لك شغلة بعد، أحقر ما بيها حتى إذا انطتك ما تخليك تستلذ باللي انطتك إياه. صايرة بيكم لولا؟ يا دنيا خليني أتهنى بالسيارة اللي اشتريتها، أبد تطلع لك ما أدري منين مشكلة تخليك تعوف اللي أخذته وتلتهي بالمشكلة. يا دنيا خليني شوية أفرح بالإنجاز لو النجاح اللي وصلت له، أبد يتسلط عليك فد 10 20 يظلون يسقطون بيك ويوصلوا لك حكي يغثك تنغث.